ليكسيون صفرت ديال القرح دي السواين ندير دي تخمر ساكون سالقا دي القالفير دي قار الصفر بوتيتر زمرا خممنا العقلين غاديني نورمالمون ربي داصنا دكسل ماشي الصفر يدينا الصفر ربي يقرا رجوي الحاجه تيسلاسا بيرسيفيري دون لا بريير réjouissez-vous, c'est très important دي زوارة دي الزليس أطاسي مسيحيين نبا مربي بعد صفدي يتسرو نو ماشي كيتزليت ما مديانين تزلان إلا كتفهموا دا شو تزليت مو تزليت أمك تزلان من مي تزلان شو تزلان جامع تولي داود يتصول يناد جامع تاف داود يون الزبور كان داشيني تنجر في الليل ومن بعد يحبس كان كني نو دائما سيني تنجر قرب نشاد النجر الصال فنيا زاون ما يحبس راه تصلي دينا دائما الله فاسيني لما انك سيدي ربي مقرض لما انك شيني سيدي ربي ذا حنين لما انك شيني سيدي ربي ذوينا يسكسن اثنا نمشي كفو تصلي داود معني نس يفهم ذا شو تصلي يزرى ذا نوض ربي يزرى وما يسواد سي بور سا دي قال ريجويسيفو اون اسبيرونس نعجي ذا مزوروس للساس ما يدينا ماشي تصلي سيزير مي اي من غيكي الحاجه مزوريتي لا قاسيله ديال الفرح ماشي ديال الفرح انا تحضر تغني نو ماشي ديسك جوكي الا قاسيله تفرح داخليش ميم سي بدا تشوف لا هذا اللي مطون ميم سي اللي القرح سوا قرح ضوي الصوت ماشي الناس اللي ربي حملك كي كتفوت لا سواس ميم سي تا السواس اللي يسدي لا إناش فرح السوسير مديني راه فرح ريجويسيفو اون اسبيرونس فرح سوسيرم ذوك سيرم مانيس الفرحه كي يسام كنيس يسال الفعالين نسدجنا الفرحنا ربي يسا تزمرت داري نتي دهدنا ولا رزات فرحنا ربي تزمرتنا ريجويسيفو سوايي باسيون صفرت ديال القرح تفص ديال الزاليس تفص ديال الزاليس دونك نروح يوتيوت حاجه مزورات افرح سوسيرم ذا ربي مانيس ميم سي اللي حاليا ديريت مازالت تكميل تسوغال اكثر ديريت شي نزمر تفرح ديال ربي سوا شو سوسير ماشي سلي حاله اش كيصير ما كديفك الفرح مليح الفرحه كديفك سير ديال ربي والجما كيروح جما كيغورنا كيكلخ نفرح ايات مثلا تيستمتين الفرحه كي مقلاش دينا ريجويسيفو صروميت ودي غير نداروميت مليحه من كيلي اتفهم بلي ربي غادي يقار فرحت ماشي مي تحسمس الفرح إلا الخلافنا ولاش وديني راه مي تحسمس الفرح مي ولا مليحه لا صافا مي دي شرقي يطج مي دبض لاباي اللي قال لي كيفاش الشوماج يكفى وطن فرحت يدي يقار مي تحس نو فرحت ماني سي اون ديسيزيون ذو القرارات تفرنكينيا هاد فرحه يو السيارة انت مشى راه ديسيدي هاد فرحه ما تذكر الصباح الشيطان نونتي اللي كيتسراجوك زين سور بلاص تيكون لما ميكانا كلشي والله دير لي كوشمار سا ديبون مش درتو درتيش شحال يستجد بمكان ما تجي راسها مكان هذه تصمم ما تقولنا هذه تساكوزي مي لو استجد راسها بمكان هذه قيمه كيرجو ميديكال الصباح ني سافا با كتيلي اذكر ديال كان اللي كيساكي تروح فلاي ما سيادن فواياج واحد دو لوان ما سيادن فواياج تركب كاميون طونوبيل لافيو اذكر كي الناس ساكا تغلي لافيون ساكا تجري رفض لين دينا تكرين ساكا تجري رفض ولا وقال ولا او نروحوا يرزض وليو سافا با ولي سافا با الحاجه تم زورتي وكنا تقيم ديال الفرس ندير يعني ستوب سي بون كاكودي فينيتش كاكودي كداين ودينا البلاد كيريرفا شحال تكاليك دينا واحد تيريرفا شحال تكاليك دينا الساكا ديال روايه ويا شحال تكاليك دينا لومور ضراند جامي كل شيء قرا يدي روايه بكل شيء كل قرا تيكون خدمه كانك اسمك ما صات فاقه خدمه كانك اودي ضروري روايه يا داك الراي السينا ديجا تفضيضات كشمر كوفري زنين الفرح اما ما قرب هذا مثلا كشتيني صافا با اكدينيك ماشي كما صافا بارلا كراس سي فو ما بغاش تحكوا لا بروبليم ماشي هو كنا تظلم تبغى تبارطاجينا مولاش فرح سوسيرم ديال ربي ودنيا غير تسينيور هذا القرح نو الا سيك ماك توا قرحه ها هي غليها حوايج تزاليت حوايج خاطر ربي غيلها خاطر ربي غيدر خاطر ربي غيزمر الكشم ديال الفرح سي اون ديسيزيون سي ان اكت ذين كاينين غاتخدمن ذين كاينين غيكشمن داكش ذا القرار ميم سي تكوني تديريت بيان سور ميم سي تكوني تديريت بيسكي نايا نغد فرحت واشو سوسيرم وين يتنهارنا فيلو كيسي نهار فيلو جامي نهارات نورمالمون
ما إلا تسبيدالي ضرا أفيلو ناش يخدم هذا غليظ هذا يحبس أبرا تغليظ طونك سبيدالي طونك أفيلوني تطفي مانيش يحوج لا فورس يحوج أي ناتي ذكرن تزمرت ناتي ذكرن كان ماشي كا فرح سوسيرم يتولي سامارش ديت كشترت انت كيلحونك مدن وغادي لو ضاك تساونت ما تدوني تفرحن ما يلي يقرز الصالير يبوض تزيلاون الدوسي يبوض ترجوت يبوض ميرسي سانيور 3 موسني بيتيتر لا نشار اسمو دون رشوه تروح هذا الطبيب كي دوا تحليض بيان الرويش قارن كلشي قارز مزيان هو قد الفرح ما مدن فرحناك مدن ديت كشترت الحونوك وما دوش طاح ديجا ديال الوظيفه كوالا ما دوش طاح تساونت مون امي ثروي في الله يقرا دي كتاب نحب اخوك يخفوش 16 دا ساون ادي قروا ركازاكي زعما ما الاش طاح بو من ما الا ونيك زمان كيش طاح بو من سنان ولاش داك ولاش لا صحيت ميرسي طروا 16 كان عطي داكي بيسك مقار اركازي قاعد يقار زباده تعرض 5 العقلي صحيتك يا حارس ميرسي بوكو J'ai entendu, يسلا الخبر et mes entrailles sont émues. سلا الخبر هذاك الشارع ثاني هذاك الشارع نستعفوا شويه هذاك الشارع دغا نثابطي وتحرش اسيت فوا الخبراكي الصوتاكي ملامر فريميس اقمشي واش نفرني وتريهين نوضروا يا رضا كاكا mes os se consumaient اغسلني وتمتشان et mes genoux chancellent alors que voici وتشطنت تريهينت en silence je dois attendre le jour de la détresse le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple انت ديتو يسوانا ندا تعوض الخبر هاد الحوت سوات بوتيتر يزمر بوتيتر هات وسن الشيطان هذيك كوماسا ديك الشام نوض الشيطان لابرمي داد نولي الشيطان ماشي ثورم ومن بعد كوماسا تريني شي فيرنيس نكون يوم دا شويه تطفن مايلي لي حاله صافا با نابض الخبر ديريت لا نشارتوه نحاشكم ديريكت لي تواليت سور بلاصه يلقى ديك شمال لي تواليت يونا دي غول دور يونا تفاصيل كل يوم دا شو دام ذا نيكلا بيان سور ما يلي غازا واش يقر اون سيلونس جو دوا اتوندر لو جور دو لا ديتراس ترجو غسنين القرع راه ترجو غسنين القرع ما كنا دي الصدم ونا كاين لوبريسور راه زاو سالي 17 كار لو مقله دي هضر داكي في كاينه دون سيتوياسيون تسوات يجمع حال ديك خمنا داكي في كاد المثلاث تفلحت باسكو داكي تفلح 23 تفلح 23 اش يقار داكي تنقلت ورث جوج كرا سفرنت ودمو دارا ولا شاشو دفكا الفاشيه الزمورث تخص يجران ودفكينا راه غينا يمتشن دي تقضايت تروحو ولا شي زكرن نغ المالا مقران دوك داينين سالي 18 دي صداق دي 18 دي قار توت فوا لمانا je veux me réjouir en l'éternel انا حسب نتسوايس نورمالمون كي نرجع كان السنين القرح عندك نين محسوب سي بون ايفان سويت هو يجي كلي يترجون كان كاين ذا النجار لما انا كيني توت فوا خاص يجي كلي توت فوا جو فو مو ريجوير اش دي قالوا الكازاكي السوسرا الفرح ربي نو ما يحس غسل الفرح نو جو veux vrignek décider à farha je veux me réjouir en l'éternel ذوك سيرم سيرم ذا ربي
Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur, est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Sur mes lieux élevés. أمغلال سيدي ربي سيدي وتزمرتيو هذه فك الجهد يضرني وكنيتني فكا داوود يسرسي سفلان وزرو يتشوري ميس الحمادي سي لا ميم شوز il me fait marcher sur mes lieux élevés اي يرنو غيدي مدد الحو قمو كان علين قمو كان علين شو دينا ذي بولوس تفرات نواتي فاسوس يحيى نغديدس يرفض نغديدس اونسومبل تشفهم يسغم نغيدس قمو كان علين اش كا يسغم نغيسغمنا عندها ثلي طريق دا مسيحي قال لك يفك سيدا كذي الوضع مي سبيريتوالمون دا اون بوزيسيون élevée إلى قران نغفل قمو كان علين ذي يسوع المسيح قمو كان علين ذي يسوع المسيح إلى قران نغفل يتمثل تستمثين ما إلا بولوس غادي يقار فرحث مانيس ذنكني غاي ديسيدينا نفرح بلا ما ولا سوالنيو وي بلا ما ولا سوالنيو خاطر ما إلا ولا سوالنيو ماشي ذا سيرم الحاجة ولا سوالنيو يكم الدن ما دخلصن فرحن أنا ونفرح ما دوض لا باينينس ونسارة كريتي ما نوا ونتنرفي راك مصيرة خاص تميتريزي مي داخلي شغل تاهوس لا فان دو موا 20 ايماجين هذا 20 جور كفان مازال لك 10 ايام تساوند مون امي يلا تمطوتي كي ظهر شويه امشي تساوي ما قال ربي باري 10 ايام دار له لوردونونس لا لوردونونس شحال قالتها لي جمال هسه قالها لي هسه قالها لي دورا دينو بقيمو شوف بون بان وشو شفت انا اذا نقيمو فور لون بان وش بايت انا اتريزيستي تفهم ما طربقاض مون امي ما نوا غاي فرحان دي ربي غا كنت فوت لا سوات ذا 10 ايام نيتي نقول غير الصح ماشي ذا 20 يوم ميكشور جيبي خاطر مدنك فرحني مالي ذا 10 ايام الناس بدو دار تمسيحيس إناش ماذا كيني قصدا فغي غتفرحا دوك مغلا سيدي ربي خاطر راني نتوالي ذا 20 يوم نيت توالي مي 10 ايام ني ولاش بينا توالي ربي ما الا تبغى يقرد بولوس دفرات سوا رومان غير فيش 8 داس 24 رومان 8 24 يقار اور l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore? La deuxième partie du verset. La deuxième partie. خاطر السيرم إن توالي أين نتوالي ونزمير أنا نسيرم. أين كني نتوالي أني نزمير نسيرم نزمير نسير ولا سمع ذات سيرم. سمع ذات سيرم ماشي وزمع ذات. C'est pour ça que قالت فير هضرت مما في السلاش car c'est en espérance que nous sommes sauvés. وكي سي ان اوتر سوجي الموضوع نظنين مقر مليح سوسير مين توسلش زمرضات تروح هذا السلاش نشكو فريد مليح سوسير مين توسلش اقلا راني نلحو بولوسي دينا نيناش اقلا ذكيون الوقت نورمالمون ديال روما وكي جات الشيون كان فاني انا نسلاشا إناش الا كنزر نعلم ذا شو الوقت جينا لا اقلا غنقرب مليح على السلاش لا Mais la pensée, mais la pensée le principe le canon c'est le même. C'est pour ça qu'il y a toujours des Hébreux 10, 23, retenons fermement voilà. Retenons fermement la profession, la proclamation de notre espérance. Retenons. زعما ما تستعرف في تمضوا من طنا كومبليكي ما الا والله تنكومبليكي فاش كان فاش
ما الا يزمر ديال اليوم اون باراليل ويدي قارن صارف والخطر لا نشري مسلاين تعاوننا روتونون فيرممون لا بروفيسيون كي المعنى ماشي لا بروفيسيون شو تخدم ماشي تاعي توحت فاك النظني وراه صاروميت مي تفيريفيا ما دغرا لي فيرسي تفيريفيا مليح ذا قاد يقا بروفيسيون لا بروكلاماسيون كدا اسمعي سي لا بروكلاماسيون انده نيس واش تندهض اش يقا راح طف مليح يشغل نون تمليح السريحه راه ماضي يوندهني يتندهض ناقص واش يتندهض سوا شو سير متسلينا راه باراليل زعما هذه سي يهرانا طاروميت سي ان شوا بون كي نساء هذا كيما تفهم تقيما كنيا فاسمح حوايج نتكرا retenons fermement la profession la proclamation انده de notre espérance مقله car celui qui a fait la promesse est fidèle خاطر وين كي خدمن الوعد يدي فكان الوعد ادي قرواكي زي مشدي ما ديني هو سيدي ربي وين يفكن الوعد دي مشدي ماني نسق لك ديس مرجيوس مانيش يعطل ما يسير قا ترجوت لو كان دي ولاش لي مرجوت ولاش دي قرار خاطر دي مش دين الا مي بيسك تسواينا ندا ونتولي راه غاينين نفا هادي قا سير تفضك سير منينك مليح واش تساري حاله اطف عنده نيت ندهض سو سيرم لا ديسيزيون نيش ديسيدي تفرحوا تفدكس رجويسيفو اون اسبيرونس فرحت سو سيرم ديال ربي اي لاسبيرونس السيرم ديال ربي جامي كيكلخ لاسبيرونس ne trompe point. هذا هو مون فرير هذا هو ولتما ادياس بوتيت راه زي مذنن اطاس دي خميم لنا كي ولا عرفت تشدوا لي اللي علاش ما انت جيت قلت لي تكسير لا تكسير هذا تحاول تهضروا ها بيان سور ديني بيان سور مديني مي مشتي دينيس مذنك فغي قصد فرحه دوك ما لا سيدي ربي ماشي تا هو فرا نوت بريكولي خطي مي قصد غاد فرحه غير خاطر الفرح الفرح ربي سودرت لنا نبغى نغنوي الفرح ربي تزمرت لنا يقرد اطف دي نيمي 8:10 هادي يقار كار لا جوا دو ليترنيل سورا فوتر فورس ينسن خاطر الفرح نو مغلال سيدي ربي هذه لي تزمرت نون زعما ما ثارتش الخبر الفرح ربي ماشي تفرحوا باش تتصوديو فلانيك تفرحوا ايوا كان تسولاجيض تفرحوا ايوا كان تستافض شويه لا ماشي ذا شتاقي اش يقال الفرحه كينا ربي ما لا ديسيدي تفرحوا تكشم الديس الفرح ني ماشي لي تزمرت نجر فيكم هاد الناس الكولت دو موان سيسين داك نهار انت عرضيت بابا زيك عرضيت ولا تعرضت كش ماضيش تسمى عرضيت بريكولي غير سيس من المسيح ماشي زوخات زوخو راه داس الكول تصادي دي بون مومون سكليني سادي الوقت يفزن لو كانت تكمل يعني شويه كوني فاش ربي سيتي فريمون داين زاد مليح دي الوقت مي قادني العباده اكن من لي ياكلي ولا نعدو سيرم خاص سياتي نرنا ما كان ما تشكل تكون صدقش ديال الفرح تبغي شغل هو سيدي ربي هو صافا هو سامارش هو واقيلا سامارش مي تمدي ما كفون 20 يوم ما تكفوت كشات ابراهيم ما تشفان تقصيت اسحاق ايماجين ربي سيمانيس يروح دار ابراهيم ينيس اكثر شا يتفكع قشيش سقرا مشى يتفرش كايني اليازار قداش ولاش شا يتفرش هذا شا يتفكع الورثه شو هو نيس يتفكع قشيش يصور شا كذا ساره نيس يتفكع يمسفهمك ذا ربي تشفهم سي تقصيتك اش يهضر انا فوطرا فيرس ذات من بعد يكفى كان نهضر هكذا ربي يفرح يديسيدي دي سير من ربي يرى سير مس دي ربي يكشم ساخن يفسرات سبارو ولا ذي منسي يغلي دي الحزن ديك وخام دا الصمام تتمو لو كان شاديني ني صار كان الخير كان ني غاش ربي يري تعيقات بو هو كي الصح بو مشي ربي يري تعيقات وترولا مي ربي يري تعيقات ابري دين ما شلون ناسيه داشيه اش هيتك اتنها جاره قداشتنا اش تفكع تمطوتيش تصادق قشيش تنسى دميتنا شو ما تقصي طاقي يا ودي الرودي سيدي
نخلي ديسيدي ما تفهم من هذا شو المعنى نخلي ديسيدي غادي يفرح هكذا ربي يقول لي الرد ديسيدي يا ود يفرح هكذا ساره ادشان اسماعيل يا ودي اسمع يسحق ثندذي نو اسماعيل يا روح هاد وثد انتورا روح اسماعيل مثل كيدو غلد شحال دي كان تروح هاد نوث انتورا نسوا اسماعيل نخمك راينا برد نوال ورزمون سيدي ربي ذا حنين وترد ديسيدي يا ديسيدي ضد فرح ذاك ربي خاصها ديال الصارة غادي تنطو ديال الشيطان ديال السواين ندير اتصور صح ما تصور دي حالاني بير مي غلقلنيش ناقش مارت خمس سوا ربي بغي غاد فرحة هادي خاطر شيني ذا سيرميو إلا كنا ترمده نون داين القايس نقطع نعطل شويه ديك ربي شغل ظلام مريخ ديف كان وكنا نفرح سي ان اوردر إنك دي 2 Corinthiens 13:11 au reste frères soyez dans la joie soyez dans la joie إليس ديال الفرح الفرح ما سي با اون اوبسيون حاجه اون بلوس ما تساعدش الهم وتساعد نو ام الزيت دوك موتور بلا الزيت موتور يكولي الزيت موتورينك الا قاس الفرح داخل الا قاد يلي الفرح باش تسيركولي الدواء Philippiens 4:4 réjouissez-vous toujours pour toujours même si ça va pas réjouissez-vous toujours فرحة كلش زي المسيح دي سيدنا إنيش أزداو ذا جو لو ريبيت réjouissez-vous فرحة كلش نزمرنا دي رابيد ما في صدارنا قاس فهم نقلقي كما طاس نو ما تيسينا كودي تماركين ودي قارن التليفون بارتي قارن ون 5 كيلو هو باش كي تليفون تقارن لا بيبل 5 كيلو هو 1 Thessaloniciens 5:16 إنيش soyez toujours joyeux أتصن تصداريني مازال يدي يقارن ماشي ما يتحس مس الفرحة إليث زويد يفرحن فرحة كلش دي سيدي ربي أزداو زغ فرحة كلش دي سيدي ربي المعني سي اون ديسيزيون ذا القصد ذا نكينا غاي ديسيدين هاد فرحة ذي ربي لكن تفوت 3 سوات 6 سنات أتسند 11:30 ديريكتور للوقت ثنا فيه يباد تي فرحة ترى ديريكتور للوقت قال لك تبعض ساكين ساعه واحده كاردور باش تنوض على ورك صافي نسى زياده سوايي باسيون دون لافليكسيون شفا مسيت نقيت السناس صفرس ديال القرح الا القرح صافي الا القرح لان تسوايني وارن ادا ديم دي تمس ادا ديم الكوامان لا ما نفرق مرا خطر اللي غيدون ماشي خطر كون يدسوكسا خطر اللي غيدون صافي تصدو داخل تمس نكشم يكو ترغب ورقه راني يكو ضرا وزرق وكينا ترى وكينا نترى ذاك اللي دخل تمز وكينا نترى ذا غير صغير ذا تعرو فرق دار إنايا كينا كدا دي تمس وفرق دار عقلي خاطر عقلي يذش مرات مقلد لافليكسيون ذي الفرونسي سميت ديكسيونير كساد شريم سلين داكي immense chagrin abattement grand malheur catastrophe urkunانيا اكسيتيرا كاتاستروف سنمس قبيلي كاتاستروف كارثه القرحه مقران غلوي اكد القرحه كي الشهر كيران توجرها لان تسواين قرحيث تاكيد لافليكسيون دونك كيقار ماشي ميضبض في لافليكسيون سي وليد نو داسا يعني ميضبض لافليكسيون السواين قرحن الصفار دايجي كان الصفار مي الصفار تو سور الصفار يعقوب قرفوس 5 تصدر تسفا وكتيس 8 جاك 5 7 8 أغدي قردقي Soyez donc patients, frères, jusqu'à l'avènement du Seigneur. Il est doué صبرا أي مثلا ألما ذي الوقت نيتسين نربي نغلما ذي الوقت ندان ربي أكيد يسوفا. ألما يبغض ربي. C'est pour ça ديقا ربي أرجوي. Voici le laboureux فكينا هذا المثل دقيقة فين يخدم أنت في اللحظة شي قار مقل le laboureux attend le précieux fruit de la terre. يترجو الفاشياني فزن نلقاها. Prenons patience à son égard. Prenons patience à son égard. يديسيدي غادي يصبروا في لحن يترجو الفاشياني فزن يديسيدي غادي يصبر تيرجو.
La nature أغدهدر عفوا أننا spirituel. C'est la même chose. ربي يخدم كل حاجات لهذه الوقت. أكيد تخدم ديال الفاكهة كيرزن دكويندون ديال كلي الأمور ديال الروح توخذ من داني ديال الوقت نسن. سي بور سلا مكتينيا من كينيا إلا قاني ليا من لا بلونتني نا تجرى إلا نعرف الومان زابورا مزورش فهمت إلا قاني لي نزكا داخل أدنتهم أدنتس خاطر افون داود الفاكهة إلا واش يتواخذ من قبل زعما داود الفاكهة كان هكا نحواج الوقت. سي بور سا كيقال ربي الصبر نحواج في كاد المثل نتفلاح تيقرا كنيت يرجع يعني يقصد برونون باسيونس ا سون ايغار يديسيدي غادي يصبر جوسكا سكيل لي روسو لي بلوينمان بدو خفور الوقت يقلقن ومن بعد يناش فوز اوسي خونوي ذاغن سي تفلاح ارتو ذات ديال الروح سي لا ميم شوز لا ميم شوز تصوير يناك فوز اوسي خونوي ذاغن سويي باسيون. Affermissez vos cœurs car l'avènement du Seigneur est proche. خونوي ذاغن ديال الروح دي تيجي لنا المسيحيات اشي قال إلي تزويدا يصبرن سي جهد اولى ونون affermissez vos cœurs. امشي سي جهد وليو امشي سي جهد امانيو ماشي ما تعقيضها كانت تقشى على الروح ندير قشاتنا كي نيش هو اون فات جامد الروح تنا تقشى على الروح ندير يمرجيني خمم كان شويه تنا تقشى سانا تقشى على الروح ندير انا بطرس كيقرا ولد ربي كيقرا الشيطان هذا نون يتزيت النض تقشى تكشيني يومس كان كاين نغل الحاجه يومس نغل السكر خلا داكي ولا شو ديون يزي ما دنساش داكي كيلو سردين هذا ولا سكاع زوغن ومن بعد جام كان يومس دمدا بحنوق تقشا كان ليزان طافي تقشا ليزان كل تناض كل سنه تفشل شاقي منك غلبن يزانك غلبن اتني رفيضه تفوضك زكوخا مي لو كان تخزو الشيطان ضمن كان تكسرات نيطوايض صادين كود لو جافيلات نيطوايض حوايج تقشا ليزان ودورنا راه روحي soumettez-vous résistez et il fuira. خدمين لاقن وخير ريزيستياس انسان غادي يرول شي ميل انت روحني مانيش اش يقار داكي الله يبارك وينو فايبر ربي غادي يقار مخلا داكي يقار سوايي شنو يقار ربي سك من يعقوب سوايي باسيون الي تدويد هاي صفر انا الهام راه كتوخم شويه المانيس ربي غادي يقار ما راه ولد مسليناكي مالك ديني وليدين صفر شويه اشو المانيس اش قار كاين رجويي كان مشاكل ربي غادي يقار رجويي وحوجه راه تفهم ربي غادي يقار سوايي باسيونس العقل يرجو سيتو راه نوض مانيس يقار رجويي كتفار العقل تروحوا يرى القفايل القرن الصفرات الشر الصفرات شضاين يبان يثقيلات شضاين يبان ولا تشد زيزاو الصفر شضاين يبان دا شو تخدم إرميا في كندا لامونطاسيون دو جيريمي كاع فوس 3 تصدر 19 من ذاك الساعه ربي غادي يساول لامونطاسيون 3 19 ربي غادي يساول ربي غادي يقار ارجو كيتفار العقل الصفر ديال لافليكسيون ديال القرحه كي الصفر سلاق اللي كان تربيه بقرا شو دي خار ورقازاكي quand je pense même des versets 18 et j'ai dit ma force est perdue je n'ai plus d'espérance en l'éternel ده دار في الحالين تروح يتزمرت ما داو لافليكسيون ما داو تسواتي وارن ير لي حالنا وركنانيا سي نورمال دلي فادين لا تروحوا يناو سيرم سي بور سا المي حوايج سي بور سا نحاول تسواني في داكي هو فانا ربي لي نزا ديجا تدرتنا يا ربي انك تروح هي وسيرم تروح هي تزمرتي تروح هي وسيرم كون جو بونس ا ما ديتاريس مالات تخميم غا القرحيو اكد النيجيري ولا ميزارينو لا ميزار تقبايلي نكون تقبايل ندميت سورتو كي ندميت ديريكت نو هي لا ميزيري كي سياس من المسيح لابسنت او بوازون لابسنت نورمالمون الشيح الشيح هي كي ارزاق مليح ناضي لي ارزاق مليح
يشبه تودرتيس اللي حالك تيدير د البوازون داين رزاكن ذي الشيح ذي ليلي ذا رزاكن كيقار ما راه تخميمه كيقار كون جو بونس ما راه تواليا سالي كون مون ام سون سوفيان elle est abattue au dedans de moi صار وحديو ماني نسمى راه قيمه وحدي ما روح غزتصا الصباح ما قيمه كني وحدي كفريد مالحو تسوالي اللي حلاينو تتاناليزي على حساب نخمم على حساب لا لوجيك على حساب وين اللي دينا الطفيف نورمالمون ما والي ما راه خمغ اللي حلاينو ولاش ديك ساسيرم دغيا تروح هي تزمرت هكا ديقار ما اللي صار وحسي وما اللي تسمكت جاراو ديماني تخمم غا في الشوال كير كلي ما راه تسمكتايا اللي حلاينو اش يقار الي باتيو دو دو موا صغلي دخليو صار وحدي وصغلي Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Affermissez vos cœurs. Il dit non, si j'ai dit là ou affermissez vos cœurs. Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Imagine, je vais te dire le film. Ce qui me donnera de l'espérance. لا سيتوياسيون دي قارت مديد القلان تزمر تروح هي تزمر يروح هي وسيرم روحتي وتغلي داخل لما انا مراد مكتي اللي حلاقي غسان وين خدمه وما جرت ما نقول غير اللي حلاني زيريت لما انا سوا شو خدمه غاش تخدم ضا يرقص هاد الساعه دايا داخلي وداخمي مني هاد الساعه دايا اش هاد الساعه دايا دي ساعه دي الواذن ربي كار سولوي كي ا في لا بروميس فيديل خاطر وين يخدم من الواز زي محزي ما إلا ذا مسلاقي كان فايت الشفيض ذي اللي حال الناس خاطر وين يخدم من الواز زي محزي كاين يا سيدي ربي تسير مع ذيش ديجا ستوخر الشيطان واحد 3 المترات بون سي اون ايماج ولاش 3 المترات ما زهرش عليك تاع جامي نيدش عليك تاع ذا شو كسا داخل اللي خميمنيش ذا شو تصرا داخلي كي شو كدي ساكن السيرم Ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Non. Elles se renouvellent chaque matin. Chaque matin, elle se renouvelle. C'est pas possible. Il a يضم بعد صباح الدوا التفات الدوا التفات الدوا التفات كل صباح الدش رقيطيش أكن الرحمن ربي المعنى نسمي الله الرحمن ربي شرق قد فلاش كلاس شي نزمه ذات ديسيدي ذات تزيد كان على القرحيش تقيم الناس ديزيسبيرات واحد واش اما انا مالا ديسيدي ذات تفرح دي ربي تصفر تزيد على الغرس اشي قرا مغلا سيدي ربي الا زي على الغرس با الرحمن سكفو يا خاطر جامي ايل سو رونوفيل شاك ماتام كل صبحيت سو غادي تسنرني تيم غوردي او كو تا فيديليتي غروند شحال ما قروت مشديتين شي مغلا سيدي ربي الزمرنا إلا قد نظام سلينا كي ذي القرح ذي مطون ذي اللي حالان داو مدن وهم ديش وي جارك ضربي تحسيس راه مدن تحسيس راه مدن إنيس يسوع المسيح إنيس يون ورقاز يسدي وكنات يوان ذي سحلو يليس جايروس شفا ماشي جايروس إنيس اللي غاثن تنطراجل ذوك فريد ومن بعد المسيح يصرح الوقت تنو لي ثيو طمطوط تزل دي زمان بريس حلاوي دينو لنا دي عطا غدا قصيدين طاقشي تمتاشيني نوديو لنا ولي كذا نفسيا تصبد انه غير ساكن شويه من بعد كان كنروح نبدل الخبر تيو ترفات سوق خميس انه تعتيف على المسيح طاري ليك سي بون اللي مورت تصفدي وناس ديني سوره ما تفغض تفضل المسيح هذه يدو كنا قدام لا مشان نطلني مسيحيين ما تفغض ولاش فكيتي تدارت زين نونتي لي كتموت مي رايالمون ما راه خما سي قال ما راه خما اللي حلاينو غلي غدا خليو لما نتسرع داخلي وين يدي ساكن سير ماشي سينا يسوع المسيحي جايروس ما تشفهم شو سينا إنيسي إيو مقل دار ذيك إنيسو تكسر كل نوسيه يتوكتب هناك يسوع المسيح يحسرني مسلاين ندنا نوقاني كي سينا
كي توكتب إن يشوري سليا راني مسلاين دنان إن يسي جايورس وتشوكو يرى أمن كان قيم ذي ليمان إلا استحيا دنا وتحيا يرى السيرم يتبدل تسوين خطي الفرح ذي ربي تاود السيرم يتاود الفرح ربي تزمرتنا السيرم ذي ربي جامي كيحشم جامي سي امبوسيبل جامي كل صباح l'éternel est mon partage dit mon âme c'est pourquoi je veux espérer أما غلا سيدي ربي نسيد موريو عفايقي ثروحتي اوليو دمك كثير ثروحتي اوليو دمك كثير القرح دوين ندير نو ثروحتي سيرم ديال ربي خاطر بغي غتسير ماضيس سي ان شوا ميم دي لهذا قديم من شارع غزات شتو دارتك هاد الموت اختارتو دارتك انا سيدي ربي سي لا ميم بونسي يسوع المسيح حديث في حيرة الجيتيماني يروح هناك يروح هذه الزال سي اون افليكسيون تسوات قرحا مليح قرحات مليح تسوات قرحا شكاهات ماشي دا ميداي ما كاين تيدين شتوغال دي زمن او بوان تلمو قرح مليح او بوان يسوع المسيح يقزرب لك يسدي وكنا دي يمس اشو يقزول الناس زمرض يتكسر تسواتكي زمرض يتكسر تقفوشتكي زمرة وتروحوا غير سميداي او يجني وكيفد يجني وكيفد اشو تيقر بطاطا مي قريبه تصوض زمرض يصباض تقفوشتكي مام داود كيف جامي يحبس تزاليت دينا لمانا ماشي ذي اللي بغي واضرون ذي اللي بغيني ماني ساري غاسيرميو ديك الري غاسيرميو دوك مغلال سيدي ربي يحنا ديك سيده كيهدي راك مثلا دي زابور ويصارفين 12 غربه شحال نزمر انا فرحان با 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 انا رنو انكفوت نقطه نروح نروح نكشم دي الزالي تابرد نو لابريميدي الحاجه تاع الثلاثه روما 5 مينوت لطيف 5 مينوت اش هنا ماشي شغليوك ويجيوك 5 مينوت رومان 12 نوال لا شو تشتي الثلاثه ما تشفم فرحه السيرم ناضك سيرم صفرت ذي القرح تفض ذي الزاليس persévérer dans la prière. Vous dites,